عيني شوفوني شلون غسلت، شلون اني جميل. اكو ناس مشتاقت له وتحبه وتطالب بيه. ها ليش؟ لكم ما يقبل اصوره، تدرون؟ باعوا هذا الجرس الانذار. بالله بربكم سويت له شي؟ بالعكس لك عيني وحباب. وها باع بس الدبدوب شالع عيوني وشالع خشمي، بلا ملامح بلا ملامح. شوف يريد يقول جيبيه، وين عيونه وين خشمه وين ذاناته؟ متولي الدببه مال زوز كلهن هيجي. شوف الادب والاخلاق. دروح لك. انت تهددني بهذا صوتك؟ تهددني بسنونك وانيابك؟ تهددني بعيونك؟ انا هم اهددك بهذا. اذا ما تصير عاقل هذا الشمره من البلكونه. يمه افتح حلقه. شو هالمسخره بهذا البيت؟ كلب يحكمنا؟ هش دوختني دوختني من الصبح يا صبح من الظهر. يلا انا ما شايفه هيك خطار ركضه ركضه. لكم شنو انتم صايمه وهججوني رايحين الحمديه ولا اكل ولا شرب. هاي اذن اذن هاي مي ما شاربه هسه انا صايمه ورايحه اركض بيهم يريدون يروحون الحمديه وهاي مجلجليني وياهم. بس باع الدنيا شلون ظلمه هسه تقول عالم فطرت وسوت الشاي والقهوه وانا لحد هسه بعدني لا فطره ولا شيء. شو تصورين؟ شو تصورين؟ شوربايه وكوبايه هذا الفطور. ورطتينا ورطتينا. بس قولي لي هذا الفطور هو الحمد لله شكر نعمه يعني، بس تخيلت المحمر والمشمر. لا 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 اكو اي شيء اي شيء. طول الايام حياتي ما مسويتها، اول مره اسويها اخبط معكرونه وسباكيتي. الله بعد شوي خل اخبطها، عمري كله ما سويتها، اول مره اسويها. تجيبي هاي الدكه الناقصه يا مزح مثل مزاحي بس كوبايتين حطي ولك الخطار قد عيب. انت ايش قلتي؟ هذا قلتي العشق القهوة، أهم شي القهوة، لا فطور ولا شي. انه نسيت هسه أنا كم فنجان سويت وكم شيلة لازم أخلي. يلا عليك يا الله حخلي. هاي 2 3 4 5. دا أسوي قهوة إلي وإلهم. طبعا عبالي باكر افتح لكم بيت، قلت لكم الثلاثاء اذا ما يجيني خطار اني افتح بيت، بس اذا اجى خطار ما ارجع ان شاء الله على الاربعاء. هالمره من اريد افتح بيت هاي اغير الصاله وياكم، يعني افتح بيت هاي اغير اجرجر التخم، الميز التلفزيون، اغير الديكور كله، فيعني وياكم بال live حتى تقولوا لي يعني منو الارهم منو الاحسن منو الهاي ونسولف. خوش، فان شاء الله بلكي الله يوم الاربعاء اني ابلغكم، يعني ان شاء الله اذا الله خلانا عايشين باكر ابلغكم واقول لكم الاربعاء نفتح live. خوش حبايب، لو تشتمون ريحة القهوة عذاب عذاب. عزيه هذا اللي يحب القهوة ويصوم من يفطر بس باله بس يم القهوة. طبعا انا هيك فطرت بس شوربة، لان حمدية ما كانت محسبة حسابها، يعني انه فهي ما كانت محسبة حساب انه احنا حنجي وعلى الفطور والهوسة والهاي، فمسويت لها خطية هيك فطور على قدها. سوينا اقتحام، فكل شيء يعني هيك بس شوربة، اكلت كوباية وهسه شربت شاي وهسه قهوة ونسوي عشاء، يعني فد مرة بعد عشاء كنا نتعشى. إذا سويت أصب القهوة يمكن ما تكفي، بس أريد أفتهم حمدية شو وقت تشيلين هذا شو اسمه اللزقة من الكوابة؟ ما تقولي لي صار لك سنتين شيليها، موتيني إنه كل ما أصب الحبايب جوجو اللزقة. سوالف حمدية ما تكفي. شوف صارت بس 4 فناجين، بعد 2 لازم أسوي جديدة. أناتي من تجي القوطية باردة، يعني أخليها بماي حار حتى أقدر أشربها.